الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. أرحب بمتابعي جمعية أسرة، وهنا أدعوهم على جهود أو اختصاصات مركز الإصلاح الأسري وما يعالج من قضايا في مستوى المنطقة. مركز الإصلاح الأسري من ضمن المناشط والنشاطات التي تقدمها جمعية أسرة للمجتمع. الحمد لله المركز يعالج الآن القضايا الزوجية بجميع ما تختص فيه من خلافات أو ما يكون فيها من خلافات، كذلك قضايا العقوق، قضايا عضل الفتيات عن الزواج، قضايا الحضانة والزيارة والنفقة ما بين المنفصلين من الأزواج، كذلك قضايا العنف الأسري وما يتعلق في بعض قضايا العوائل فيما بينهم مثل مشاكل الأخوان بين الأخوات وغيرها. مثل ما أسلفت المركز يستقبل القضايا الزوجية والأسرية عموما بشتى خلافاتها. المركز في الغالب يستقبل الحالات 60 منها شخصيا يأتون مراجعين ومراجعات في قسم خاص للنساء. يضم المركز تقريبا 60 أو 30 مصلح و7 مصلحات تقريبا من الأكاديميات وبعض المختصات في شؤون الأسرة من الأخوات. النساء تراجع القسم النسائي ويقدم شكواها أو استشارتها، ثم يتولى المركز بقية الإجراءات. يتقدم شخصيا هنا رجل قسم الرجال، وكذلك ما يردنا من المحاكم الغالب، يردنا من المحكمة ومن الإمارة، من التحقيق والادعاء العام، من الحماية الاجتماعية، يردنا من الشرط، من مراكز الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. كل الدوائر ذات الاختصاص تردنا منها. نحن الآن في القسم الإداري وما يختص في إجراءات الإصلاح، ومنذ أن ترد المعاملة إلى أن تنتهي، وهي لها إجراءات معينة مرتبة بجميع فصولها. هنا عندنا شؤون المصلحين وما يختص بالمصلحين وتدريبهم وتطويرهم وغير ذلك. هناك شؤون الإصلاح وما يختص بالملفات وقضايا الإصلاح ومتابعة جلسات المصلحين وترتيب مواعيدهم ومواعيد المستفيدين. هذا القسم الإداري في الغالب أن المستفيد أو المستفيد لا يأتي إلى هنا كثيرا إلا للحاجة. هنا أقسام الجلسات الإصلاحية وما يتعلق فيها لها. هذه الجلسات، هذه جلسة رقم 1 وجلسة رقم 2 تخص في مقابلة الأطراف، سواء الطرف الأول لوحده ثم الطرف الثاني ثم جمع الأطراف، وبعد ذلك يتم الإصلاح. ولله الحمد لله في الغالب أن القضايا تنتهي 95% تنتهي منها بالصلح التام. قد ترد من المحاكم، بعض الإدارات الحكومية تكون لها وقت أو زمن إجراءاتها وكانت قد تعثرت، ثم تأتي للمركز هنا ولله الحمد لله ويكون هناك إصلاح وتقريب وجهات النظر من قبل المصلحين المختصين. المركز الآن يعالج قضية الزيارة أو التسليم والاستلام بين الأطفال وأهليهم في قضية الزيارات المحكوم فيها من قبل القضاة. هنا قسم خاص في كبائن الاتصال بالمستفيدين، بحيث أن المصلح جالس لوحده في كابينة معزولة، الصوت يتصل فيها على المستفيدين إذا كان هناك توجيهات وغيرها. هنا مدخل خاص في الأسر بحيث لا يمرون على القسم الإداري. هنا القسم النسائي من هنا لدخول الأخوات إذا كان هناك جلسات مع المصلحين. هذه غرفة خاصة بالأطفال الذين يتبادلون ذويهم الزيارات، فهنا مقر الاستلام والتسليم حينما يتأخر أحد الوالدين. هذه الغرفة جعلت وهيئة للأطفال ليكونوا في جو عائلي، في جو أسري، لا يكون هناك ردود نفسية عليهم بحيث أنهم يكونون في مركز معين. بالنسبة للقضايا التي ترد للمركز تقريبا يرد في خلال السنة من 200 إلى 210 220 قضية خلال العام. 95% كما أسلفت ينتهي منها بالصلح التام. تقريبا
تقريبا ما يردنا من المحاكم والدوائر الحكوميه 40%، 60% منها يصلنا شخصيا عن طريق المتقدمين شخصيا للمركز. الحمد لله المركز كما اسلفت يضم قرابه 30 مصلح و7 أو 8 مصلحات. الحمد لله المركز الان بدا يعالج كثيرا من قضايا العنف وهروب الفتيات وغيرها، جنوح بعض الشباب، الاصلاح فيما بينهم. نسال الله تبارك وتعالى ان يبارك في الجهود، وتحيات من اخوكم مدير المركز الدكتور عبد الله ربيش. نشكركم على حسن المتابعه، ونامل في تقديم كل ما يخص المركز من تطوير وملاحظات وغير ذلك.